تبعكم. قلت لك بدي الكبير تبعكم يواجهني. عم نقول لك قصير الشر وخذ جماعتك ورحال احسن لك. الي وما قصرتوا شو راح يطلع منكم؟ نكسر ايدك ورجلك انت وياه وياه، فاحسن لك اطلع من الحارة ونفوت بريشك انت واللي معك. لك اعلى ما بخيلك اركبوا، وانا ماني طالع من هون، واللي حق عنكم بدي اخذهم. قلتوا ايه ولا قلتوا لا؟ ومين اللي اكل لك حقك يا ابو النار؟ عقيدكم بدي اكل حقي، بس مش ياكلوا. مين هيلك ابو النار؟ على النبي عقيد، بعد اذنك عقيد، بدي احكي مع ابو النار كلمتين، واللي بتأمره بصير، كلها تبع الحارة طول عمرك. احكي ابو عصام احكي. تفضلت عقيد. شوف ابو النار، انت رجال زقرت ومعدل وما حدا بيقول غير الحكي، بس فوتك على حارتنا على الشكل هي معناتها انت جاي ناوي على الغلط، وهي شغله كبيرة وما حدا بيقبلها عمي. انت بتعرف انه في لي حق عنكم هون بالحاره بيت عمتي. ما قلنا لا، والحكي لسه ما خلص، والحكي اللي بدي اقوله هلا بعد اذن عقيد حارتنا في وعد علينا. شو قلت عقيد؟ كلامك طابو. شوف ابو النار، انا راح اعطيك هلا وعد قدام العقيد ابو شهاب وقدام اهل الحارة كلهم، اذا لك حق لك عمي بتاخده من عيني هيا بالهي ومن هالشوارع، وانا بامر العقيد والعقيد تحت امرك ابو عصام. شو قلت ابو النار؟ شو المطلوب مني؟ تضب سلاحك عمي مع رجالك، وبنرجع احباب واصحاب مثل ما كنا اول واحسن كمان. خلي قلوبنا تتصافى. وها هي ايدي يا ابو النار، اول ايد ممدوده الك ولرجالك بعد اذن العقيد. ايدك محمية وللخير مرمية يا ابو عصام. مادين ايدينا لرجال نحن يا ابو النار. وهي ايدي ممدوده الك. احلى ابو النار عمي، وايدي ممدوده لاحلى عقيد ابو شهاب. بعد اذن العقيد ابو شهاب، الصلحة عندي بالبيت عمي. شرفوا شباب، شرفوا شرفوا لبيت صهري ابو عصام كبير الحارة. وانتوا يا رجال تفضلوا لعندي على قهوة بضيافتي. الله يحييكم، تفضلوا. شرفوا يا رجال، اهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله عليه شيخي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. شرفوا عليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. شرف ابو قاسم، اهلا بشير. تفضل تفضل، اهلا وسهلا. يا ميت اهلا وسهلا. يا كريم. شرفوا سيدي، شرفوا عمي، بيتكم مطرحكم، اهلا وسهلا. تفضل ابو النار، شرف. لا والله لا والله، شو الحكي هذا يا رجل؟ لهيك ما بتعلن الحاجب، المطرح مطرحك. لك اهلين بالرجال واحلى عقيد حارة والله. شرف سيدي شرف. تفضلوا عمي تفضلوا، يا ميت اهلين وسهلين. اهلين وسهلين، اهلين وسهلين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. الله يبارك لنا فيكم يا رجال. يا أهل المروءة والعزة والكرامة والطيبة والنخوة والشرف والشهامة، ننسى الأيام الصعبة وبالمحبة نلم جراحنا، والدنيا بتضحك لما بنضحك بتزين أفراحنا. وحدوه. بس انت لا تؤاخذني بالكلمة يا اخي ابو النار، ما كان لازم ترد على ابو غالب. هذا واحد لا له محب ولا له صاحب، كل عمره رمى بلا وفتان. انت معقول يكون لك حق عنا ما تاخده؟ الله يخلي لي اياك. انسى اخي ابو عصام، انسى انسى، ضاعت ولقيناها يا رجل. انا حقي وصل لي لما حطيت ايدي بايد العقيد ابو شهاب. الله محيي اصلك ابو النار. على راسي ابو شهاب، على راسي والله. بس هذا ابو غالب لا تكسروا بخاطره، رجال فقير ومعتر على باب الله، يعني كان فكرة يطلع له بقرشين بهالشغلة هي. اذا كان بدك نحن اولاد اليوم، وحقك اللي إلك عنا رح يصلك، وبيت عمتك تقدر تروح وتجي عليه ايمت ما كان. الله يديم عزك يا ابو شهاب. ان شاء الله على طول احباب باذن الله. والله يلعن الشيطان ويلعن المشاكل ويلعن ساعتها. حط بيحط.